السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت الخواتات، المهمات ديالي واحد النهار بنات الخير، واحد الصلصه انا كيسحب لي كنصور في الاول ساعة ما كنتش كنصور بيتزا بالصلصه البيضاء، كتجي رائعة بنات الخير، خفا زربا، بخصوص بهاد الايام الاخرى تنبداو غا صافي كنكونوا عيينا، الله يحسن العون. المهم بنات الخير، الصوص انا كندير لها هاد Gastro Mix، صلصه الجبن هاد الصفراء رائعة في les pâtes، في les tacos، في كلشي. المهم في البيتزا كتجي رائعه. كنخلطها مع Gastro Mix اللي هي la crème fraîche، القشطه الطريه. صافي، هادو هما المكونات بنات الخير. وكندير معاها زعيتره، شو قبيصه ديال الملح وقبيصه ديال الابزار، صافي، وزيت البلديه. بغيتي ديري معاها البصله وديري الفلافل، انا وليداتي ما تيبغيوش لي داكشي، كندير غير الطون وكندير يا اما ال surimi يا اما ال charcuterie يا اما، المهم كل مرة واش. ها نتوما بنات الخير مع التتمه. ها نتوما بنات الخير، كندير زويته بلديه من الفوق. انا كنكثر فيها الزيت، كتعجبني بالزيت البلديه، حتى وليداتي تعجبهم بهذه الطريقه، ولكن كتجي لذيذة ورائعة مع هاد الصلصه ديال Gastro Mix هذه ديال الجبن، رائعة الصراحه، انا نفعاتني بزاف بزاف. وكندير هنا الزعيتره اللي عندي انا كنطحنها على اليد. كما قلت لكم، اي حاجة بغيتو ديروها ديروها في البيتزا. بعد ما كندير غير الاجبان، ما كنديرش كاع، كندير الانواع ديال الفرماج كاع اللي عندي. بعد مرات كندير لهم، قلت لكم، surimi، crevettes. المهم ولادي انا ما تيبغيوهاش بالخضره، تيبغيوها غير بهذا الشكل هكا، يعني يا دجاج يا كروفيت يا اي حاجة بالصوص وصافي. الصلصه البيضاء كتجي رائعة. صافي، وغندير لها الجبن هنا بنات الخير وندخلها الفرن حتى طيب ودرنا داك الفرماج ونتلاقى. هانتوما بنات الخير، هي البيتزا ديالنا كتجي رائعه، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، ما كاملاش حتى 7 ديال الدقائق، حيت ما فيها لا خضرة ما فيها لا بصله لا حتى شي حاجه، دغيا كتوجد خفا زربا. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. بهاد الصلصه البيضاء كتجي رائعه، مغايرة بالنسبة ل sauce tomate اللي كنا كنديرو. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم بنات الخير. بصحة فطوركم، بصحة سحوركم، مع السلامة والى اللقاء.